تعلمت حاجة كذلك في مسيرتي اللي ما زالت في بدايتها، تعلمت أنه الإنسان حتما عليه لازم يكون صبور، لانه تعرضنا للكثير من المواقف الصعبة، وتلقى كاين اللي يحبوا يكسروك وكاين اللي يحبوا يحطموك ومجانا، لان انت ما درت لهم والو لكن هم حابين يكسروك، فتقدر تتغلب عليهم وللاسف تقدر ما تتغلبش عليهم. تقدر تتغلب عليهم، اول حاجة انه ينصرك ربي، وضروري انك تبقى صابر، ما تعطي لهمش رقبتك كما يقولوا، لازم تبقى صابر. تعلمت انه الانسان يحاول، من علمتني الحياة، تعلمت انه الانسان يحاول ما يحقرش روحه وما يفصلش في قضية هو ما بداهاش اصلا، لانه هذه تعلمتها من بعض الضيوف. انا في علمتني الحياة كنت حاب نستضيفهم ومن بعد نقول انا ما هذا ما نعيطلوش، نقول انا هذا نعيط له يجيني، ما هو لا سامع بيا ولا. فلما تحاول تلقى هذوك الاشخاص بسطاء ويتواصلوا معك.